أرسلت همي في دياجير الظلم والدمع ترجم ما أسر من الكلم من ذا ألوذ به لكل مضائقي إن كنت في قعر المصائب والسقم أخفيت جرمي قد سترت معايبي وحلمت يا من قد تجاوز بالكرم ورأيت برك شاملا كل الورى وطمعت في عفو المهيمن والنعم وخجلت من عمل القبائح ديمة لكنك الرب الرحيم لمن قدم إني أتيت بذل قلب خاشع وطرقت بابك قد كسرت من الألم حاشاك ربي أن تخيب سائلا إذ أمل الصفح الجزيل وقد ندم لا تهلك العبد الظلوم وإن هفا واجعله ينجو من عذاب مضطرم واجعله ينجو من عذاب مضطرم.